السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم باش نوريكم طريقة أو بلوتو طريقة سهلة باش نصنعوا بها الجوفر. دونك باش نبداو المكونات نتاعنا. عنا طحين، سكر، 3 بيضات، تقريبا 3 أرباع كوب حليب و3 أرباع كوب ماء. لهنا عنا 2 ساشيات سكر فاني وساشي خميرة جاتو ونص معلقة صغيرة ملح. وعنا لهنا 60 جرام زبدة ذايبة وتقريبا ملعقة كبيرة زيت زيتون. نتعداو مع بعضنا إلى طريقة التحضير. طريقة التحضير أول حاجة باش نعملوها باش نحطو الطحين نتاعنا. طحين تقريبا خذينا 250 جرام. باش نحطو عليها نص ملعقة صغيرة ملح. باش نخلطو المكونات هذو مع بعضهم. بعد ما نخلطهم مع بعضهم باش نعمل كل حفرة في الوسط معناها ونحط فيها 3 بيضات نتاعنا. الكمية هذه تقريبا 6 أشخاص. دونك كان باش تعملوا أكثر زيدوا المكونات الكل، كان باش تعملوا أقل نقص. بعد ما نحط 3 بيضات نتاعي باش نضيف كمية الزبدة السائلة نتاعي أو الذايبة، ونحط عليه كمية الحليب وكمية الماء. دونك كمية الحليب وكمية الماء متساويين بالطبيعة. ومن بعد باش نبدأ نخلط الخليط نتاعي. نكمل نخلط المكونات نتاعي فوالا. بعد ما كملت خلط المكونات نتاعي باش نكمل نضيف بقية المكونات اللي هما تقريبا ملعقة صغيرة من زيت الزيتون، 60 جرام سكر، والخميرة الكيميائية والسكر فانيليا. وكيف كيف نكمل نخلط المكونات نتاعنا مع بعضهم باش نتحصلوا على خليط بنفس القوام هذا. تقريبا القوام نتاعو شبيه بقوام خليط الكريم اللي هو عملت لكم فيديو عليه بالطبيعه، اللي ما شافوش يرجع يشوفوا. نتاكد ان المكونات نتاعي الكل خلطت مع بعضها. ونتعداو الى طبخ الجوف. حطينا لاباري نتاعنا تسخن. دونك اللي ما عندوش لاباري هذه ينجم يطيبها طريقه تطيب الكريم، يعني يطيبها تجي شبيهه للبانكيك. دونك جوست الشكل باش يختلف، لكن نفس المطعم نفس كل شيء. طيبها على المقلاة نتاع البانكيك نتاع الكريب سامحوني وتجيكم بانكيك. نحط نمسح بلوتو لاباري نتاعي بالزبده باش نتاكد اللي هي مش باش تلصق لي.
نبدأ نحط بالطبيعة كمية المناسبة باش طيبها. دونك خليها تطيب ونرجع لكم. بعد ما طاب القفر متاعي رجعت لكم. دونك كيما تشوفوا نتيجة صراحة رهيبة، والريحة ما نحكي لكمش على الريحة، ياسر ياسر زينة. باش نزيد نطيب معاكم لعبة أخرى. كيف كيف لهنا رجعت لكم بعد ما طاب. ولا نتعديو مع بعضنا طريقة التزيين. في التزيين انا اللي اخترت زوج مكونات زينت بيهم، انت بيان سور عندك حرية التزيين بطبيعة كما تحب. لاني عملت بالشوكولاتة وعملت بالعسل. فوالا دونك نخليكم مع التزيين. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. ما تنسيوش الاشتراك في القناة واعجاب الفيديو. تكتبوا لي كومنتير تحت الفيديو، ونتقابل ان شاء الله في فيديو جديد.